السلام عليكم ورحمة الله. البعض يقول السوق العقاري ما بيتأثر بالكورونا، والبعض يقول السوق العقاري بيتأثر، والبعض يقول لا السوق العقاري متأثر. المهم، بعيدا عن كل هالحالات وبعيدا عن كل هالنقاشات وكل هالتساؤلات، الأمر واضح. الوضع الحالي بالنسبة للكورونا في البلاد وفي كل مكان في أنحاء العالم مأثر شئت أم أبيت على الاقتصاد، على الناس، على الحياة. الناس تامة في أماكنها، الدوامات موقفة، فلازم بيكون في ارتدادات وفي أشياء بتترتب على هذا. على سبيل المثال اليوم نشوف مستأجرين بسبة كورونا، بسبة وقفة الدوامات، المستأجرين اضطروا ياخذون إجازة بدون راتب. البعض، ما أقول الكل، بعض المستأجرين إجازة بدون راتب صارت لهم، البعض طلع من دوامه، البعض تخفيض في الرواتب. فهني هالمستأجر يوقف في حيرة. شو الحل؟ أنا حاليا عندي مكان ملتزم بإيجار وعلي دفعات، وما عندي يعني السيولة أن أدفع المبلغ المطلوب. فشو الحل بالنسبة لي؟ يكون متردد هو بين 3 خيارات واقعا. هل أخلي العقار؟ الحل الأول، التفكير الأول له بالنسبة له، هل أخلي العقار وأنتقل لعقار سعر أقل، مكان أقل وسعر أقل؟ إخلاء العقار اليوم هل هو يعتبر حل في وضعنا الحالي، وضع الكورونا؟ ما أشوفه جدا حل. غير عن الوضع الحالي ما يسمح لشخص أنه يطلع وتعال انتقل لمكان آخر، ومن هالأمور الإخلاء لإجراء معقد. إذا مو معقد وإذا سهل واحد مجربنا، أبسط أمر فيه اختار المالك 30 يوم قبل الإخلاء، هذا بتدفع شهر إيجار. غير عن اختار المالك تترتب عليك غرامة 20 يوم، لأن المالك بيتم فاضي يعني العقار عنده 20 يوم، والمتعارف في السوق ووايد من الملاك يدونون هالنقطة. في حال الإخلاء، الفسخ في العقد، تترتب عليك غرامة 20 يوم بعد الإخلاء. ففعلا أنت بتضطر تدفع مال 3 شهور قدام أنت كمستأجر. هذا حل واحد ومو بعملي في هالأيام. الحل الثاني ان استمر وخلني ساكت، والتشيكات المالك بيدخلها وترتجع التشيكات. طبعا هذا مو حل، ان تتم ساكت وترتجع التشيكات وباكر تضطر تعال سالفة محاكم، ولا تعال سالفة فض المنازعات الإيجارية ومن ما شابه. يعتمد على المالك، هل بيروح عند فض المنازعات بخصوص التشيك ولا بيروح للشرطة. ممكن يعني سيناريوهات مختلفة تصير لك. انزين، في هالحالة يقول لك الطريقة الثالثة للمستأجر انه والله خل اكلم المالك. اكلم المالك واشوف هل المالك يقدر يراعيني في هالفترة ولا لا. طبعا من حالة لحالة الوضع يختلف. في مستأجرين يستغل الفرصة، بيقول لك والله انا تخفيض ايجار دام الوضع الحالي هذا، انا خلنا اقول للمالك ان انا متأثر واخفض الايجار. لا، انت كمالك بعد إذا طلب منك المستأجر هالنقطة، قل له اثبت لي أن أنت متضرر. إذا ثبت لك، أنت من صوبك تحرك أن تراعي، أنت كمالك تحرك أن تراعي. على سبيل المثال حل بسيط، تخفيض من ناحية الإيجار، والله تخفيض 50% من ناحية الإيجار. إذا بتقول لي ما على، أنا حالتي كمالك أنا ملتزم مع، على سبيل المثال، مع البنك. عندي التزامات ولازم أدفع للبنك. اليوم البنوك تاخذ بعين الاعتبار هالحالات، تواصل ويا بنكك، كذا بنك موجود والعديد من البنوك متفهمة هالحالات. ممكن تتواصل مع البنك، تحط لهم إثباتات. إنزين، عشان تي أقول لك اطلب إثباتات من المستأجر، تحط لهم إثباتات ويراعيك في هالظروف. البنك يراعيك، يأجل لك الأقساط. بتقول لي مو بناحية عملية؟ لا، حاليا وضع السوق الحالي هي ناحية عملية، تراعي المستأجر. حتى لو تخفيض نسبة معينة، أنت تشوف النسبة اللي تسمح لك، تخفض للمستأجر، سواء 20%، 30%، 50%. الحلو من بعض الملاك أن أعفوا المستأجرين. إعفاء المستأجر هذه حركة جدا قوية الصراحة، ويثنون عليها، يشكرون عليها. لكن الغالبية، أنا أدري الغالبية من الملاك عندهم التزامات، فالتخفيض مو بغلط.
وانت كمستاجر لا توهق المالك بعد في هالنقطه. ان تقول له والله ما بدفع، ولا شو، المالك له التزاماته الخاصه. فحاولوا تتوصلون لحل. المستأجر شوي يتنازل، المالك شوي يتنازل في هالأوضاع. أنت تترتب عليك أنت كمستأجر غرامات باكر في حال إخلائك. أنت تترتب عليك أنت كمالك تشيكات مرتجعة في الأيام الجاية. وكلنا إذا نكون إيد واحدة في ظروف الأزمات تعدي إن شاء الله على خير.